السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم اخوان في فيديو جديد. كيف ديما اخوان، اليوم ان شاء الله جيت واحد المزرعة اللي خدمت فيها هاد الايامات الدراري. جيت مازال لي واحد ال bricole هنا غادي نخدم فيه اليوم ان شاء الله الا سخر الله. خلونا الاخوان واحد like الفيديو، خلونا التعليق الاخوان تحت الفيديو. يلا الدراري، هنا الاخوان كيف كتشوفوا، فانا دابا في هاد المزرعة هذا الدراري غادي نخدم فيها اليوم. بقى لي واحد ال bricole. هذه هي المزرعة الدراري، مزرعة خلود. دابا الاخوان خدمت ذاك النهار هنايا، بقيت هاد البلاصة كاملة حيدت من نهار الربيع. دابا الدراري بقات لي هاد البلاصة هادي، هاد البلاصة هادي حتى هي غادي نقيها ونحيد ليها الربيع ديالها. وهادشي اللي كاين الدراري، هذه هي الغربة، كل نهار ونهارو. الخدمة اللي جات مرحبا، الخدمة اللي جات بسم الله. كاينش كاع marche arrière، marche arrière الدراري مهرسه من شحال هادي.